طريقة ترطيب ما بتمزح للشعر منخفض المسامية، الجاف، اللي فيه تقصف. هاي الطريقة كتير بتشتغل معك، بتعطيك هيك ترطيب كتير عالي، بتحسي انه الشعر مترطب من فوق لتحت لآخر الشعر، بتحسي انه فيه ترطيب ما فيه جفاف. هاي شيء اسمه نفشة، هذا من أهم الماسكات اللي بتعطيكي ترطيب كتير عميق، ولازم يكون بروتين عنايتك. تعالوا مع بعض نشوف الطريقة كيف بتعملوها.